ها. ابوي وين؟ لا. نايم؟ اي. هذن حمامات، راح اصعد فوق وانت تنوشوهن منا، خوش؟ اي. يلا. عبوسي يلا يلا قوم يلا. ها قوم. لك سويت يا مصخم، لك سويت، هاي بنتقم منك. ايش سويت؟ ولك مو هيجي، انا مخبى. ايش سويت يا مصخم؟ الله ينتقم منك، وين ما اخليك ما تدبرها، بس اجل. لك ليش يا مصخم ليش؟ مو هيجي قلت لك، مو هيجي. اكيد. طبعا انا خاسر عليه ليش؟ عبوسي طلع ذن الطيور كاظم جيراننا هذا من بيت ام محمد. شوف هسه راح نروح، لا تحكي لا حكايه وكل شيء، بس اسكت. يلا قوم حنروح نجيب ونجي. جيبوا. قوم. منو؟ انا محمد، روح جيب الطيور مالاتي. لا كاضي طيور ولا هاي. لا جيب من ساعه كضيتي. ما كاض. شنو ما كاض؟ روح صيد ابوك. بويه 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 اجوا خطاف. هلا بيهم هلا بيهم، كرمهم بويا بدخلهم، هلا بيهم، جيب لنا الماء والشاي، هلا بيهم. حياهم الله حياهم الله. استريحوا عم استريحوا، هلا بيهم هلا بيهم، استريحوا استريحوا عم استريحوا، هلا بيهم. شلونكم عمي؟ جيب مايك مايك جيب مايك. اهلا وسهلا عمي، زارتنا البركه بيكم، اهلا وسهلا بكم، امرونا عمي، محتاجين شيء؟ والنعم من عندك عمي، الله يستر عليك، بس عندنا شيء مستحيل نقوله. عبوسي تحكي الصدق لو قالوا وجهك سعالك. عمي صديق كذي بهذا بيتكم واحنا برسم الخدمه، حياكم الله اهلا وسهلا، بس عمي شويه 5 دقائق وجاي لكم. احمد ام احمد. نعم ابشرك، اجت القسمه لبتنا العوبه. اهلا وسهلا عمي، وبكم خير وتدللوا، حياكم الله. امرونا عمي. عمي احنا سالنا عليكم بالمنطقه وهذا مو ثوابكم وانتم اهل لها. عمي حياكم الله وسالفتكم مقضيه ان شاء الله. عمي اذا مقضيه سالفتنا اعطينا حلالنا. بوي شلون اعطيكم حلالكم؟ غير اعرف ابوك امك تجون تقصون المهر، نتفق على المهر، شلون اعطيكم حلالكم؟ عمي شنو يا مهر؟ غير ان حمامات. شلون؟ حمامات. والله نعل ابوكم. عمي ونعم من عندكم، بس انا زعلان عليكم، بس انت طلعت قلت. هو هذا الجلكسي مني عليك عيني. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.